غادي نعيشوا جميع لحظات من الاستفاده والنشاط والمتعه والمرح. يا راجل اعطينا ممادو سفره تبي نطلعك بالحمراء تقدر تكي. غادي نتعرفوا على التقاليد والعادات والظواهر اللي كتميزنا وكتميز جيراننا في مغربنا الكبير. الفو سافوار ديجا حنايا ما عندناش كريدي اوتو. كانوا كيفرضوا على الفتيات التفريط في الماكله لكن بزاف. غادي نتعرفوا من قريب على الحياه الشخصيه والمهنيه ديال ضيوفنا. انا عارفه انك قبل ما تجي عطيتي البيبغو بدلتي لاكوش. عندنا في الجزائر يقول لك ناس المغرب ضيفهم ما يقعد برا. غادي نحكوا شويه وغادي نقلبوا على نقط الالتقاء والاختلاف بيناتنا. صافي مشاكل حراره اشتي يا استاذ هاك استاذ ديال خوده. موعدنا كل جمعه مع جاريه جاري باش نقربوا اكثر من جيراننا.